يقدر يتكتر، احنا سباع ونقدر، احنا الموت الاحمر، والما قدرنا يغص بينا، والما قدرنا يغص بينا. الما يعرف خل يسأل احسن ما يتبهدل، اسم الذهبي اول. الكنيسة عمرها 2000، عمرها تعمير كامل. 2017 ان شاء الله ب 2018 17 عمرها مرة ان شاء الله. ان شاء الله. المهم هي منطقة حرروها. ان شاء الله. وهذا هو الجسر الوطني العراقي. كانت بالدفاع يعني مميز. طيب. كل جندي من الذهبية.